مع المعتقل الوحداني محمد الوحداني ما تدخلش لانه كيحرض على العنف. تداخل لانه عود فرد من واحد السكينة اللي كتعاني التهميش، كتعاني الحقره. كاين هناك لوبيات فاسدة سياسية ما بغاش الخير هاد البلاد، ما بغاش تمشي وفق التوجه ديال سيدنا. حنا كنادو بالعدل، بالحريه، بالعيش الكريم. حنا ما كنادوش بالعنف، حنا بينا نعيشو بحالنا بحال المواطنين الاشراف. لذلك ندعوك الهيئات السياسية والاحزاب واللي عندهم غيره على هذا الوطن يتضامنوا مع هذا المعتقل، لانه اعتقل من اجل الحق، العيش الكريم. وحداني محمد يكون تعتقلوا، اعتقلوا في الدار ديالو، ما تعتقلوش قدام المقر ديال الراديو ديال MFM، لانه بيقول الحقيقة وغيقول شنو وقع في إفني. إفني غتبقى دائما في قلوبنا، وإفني مغربية وتظل مغربيه.